يا سيدي ارحم لنا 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 الله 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 سبحان الله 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 إن الضياء بها الصباح يوما إلى أرض الحرم بلد سلامي روضة بلد سلامي روضة فيها النبي المحترم الله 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 سبحان الله الله أكبر الله أكبر الله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله